تحياتنا، الله يبارك فيك. تحياتنا، الله يبارك فيك، الله يبارك فيك. انا هذه هي راها 40 degrés اليوم، راهي 31 degrés. الله يحفظك، صحيت. Monsieur le DJS. نعم سيدي الوالي. هيا قدم لنا. هذو تاع النصف ماراثون زائد الجماعات المحلية، وكاين ثلاث فئات عمرية. يعني هذه الفئة الاولى هذيك الكبار. لا، هو راهم موجودين في ثلاثة مع بعض وندو الاول. خذوا بعين الاعتبار. خلينا بعد. لان ولاد صغار، attention مع الحرارة مع الكذا. ان شاء الله. وهذا تاع الجماعات المحلية. الجماعات. اللي هو تقليد كل سنه. تاع كل سنه. بسم الله. هما يروحوا ربعه من كل فئه، وبعد ناخذهم en charge كلش الامور تاعهم. متكفلين بهم. نعم، كل نعم. اي على بركة الله. وجدوا روحكم. 4 كيلومتر، 10 تاع 4 كيلومتر. في aussi نروح directement لوسي. هاي هبت كذا.